بس باع الروج. اوه، اليوم غيرنا المكان طبعا، اجينا المكان رهيب، هو نفس البحيرة بس مكان احلى. اجواء تخبل اليوم، كلش حلوة ما شاء الله. شوف اللقطة من باع اللقطة، ما شاء الله. رتبنا امورنا وراح ننطلق هسه ان شاء الله. مثل ما تشوفون الروج كلش عالي والهواء عالي، بس خلنا تعبر هاي الروجه واصعد. بسم الله يا الله. هاي باع الروج. اوه ما شاء الله. سبحان الله، مكسرات سبورت راح تفلت، راح يقلبني، راح يقلبني افتر صفح. ها أوه. ويا هذا الروج وتجرب الجاجو من شركة البطريق كاتش سبورت. هذا الصحي طبعا يجي. اوه ما شاء الله. زم اطلع شعري شوية يتنفس.